حول ولا قوة. شو صاير له؟ لا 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 يا لابتي ان شاء الله لك يا محمود. ولي طولي بالك مرت عمي محمود. طولي بالك مرت عمي. لك يا محمود. لك يا مخرب الله بالعياط. لك يا محمود تعال شوف، لك تعال هون. ولي يا لابتي. تعال فهمنا شو صاير. فهمنا بالاول شو صاير، بس فهمنا. طمني. كرمال الله ستي فوتي لجوا. ستي طمني. سمعونا شوي، ان شاء الله ستي ابي ما فيه شيء تطمنوا، بس ان شاء الله حاجة صريخ، خلي عمي ابو ورد يعرف يشتغل. الله يرضى عليكم فوتوا لجوا. يلا يا امي، معلش يا امي. شو صار له؟ ما فيه شيء. لك يا محمود. لك يا محمود. ان شاء الله مع قلبك شر يا زعيم. اخ منين اجتنا المصيبة هي؟ بالله العلي العظيم. شو ابو الورد؟ ان شاء الله خفيفة. وكلوا الله وكلوا الله. لا اله الا الله. يا باطل يا باطل يا زعيم، يا باطل يا باطل يا زعيم يا باطل. منين اجانا هالشيء؟ استغفر الله. لا حول ولا قوة الا بالله. لك الله لا يوفق اللي عمل هالعملة، شو واطي. لك اخ، لك من وين عم تجينا هالمصايب؟ من وين؟ لك انا بعرف، لك شكري انا بعرف. رشدي شو هاد؟ شو اللي سمعته؟ الحق يا عقيد الحق. شو في؟ لك علموا على الزعيم. يا باطل يا باطل. يلا يلا شرف شرف. لك خير محمود خير، شو هاد اللي سمعته؟ فوت فوت على خير. وين وين الولد؟ جوا. يلا يلا. شو زعيم يا زعيم؟